جرحي عميق والقلب في دمه غريق، تبغى الصبر وله من وين الصبر؟ مهما تقول لا تعتذر، مهما تقول من الأغاني والجمل ما يحتمل قلبي فدية جبر الألم، يمشي معك درب الندم ما يحتمل. يكفي عليك منك احتمل كذب وغدر، حبك سراب ضيعت وقتي أتبعه، وسط الضباب وصوتك ينادي أسمعه صرت أتبعه. واليوم في صحراء الظماي ترمي فؤادي وتحرقه، ترجع تقول أبى أعتذر ليه العذر؟ دام الهوى ما له على قولك عذر، والجرح يا جرحي يداويه الصبر ليه العذر؟ الله كريم الله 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 عليم الله الله، وعالم بالحال ولا يمكن يضيم، عزاه لك يا قلبي يا أحلى نديم. عزتي للحب لو يصبح يتيم، حبك يتيم كلك ندم، حبك يتيم كلك ندم. وين الندم بين السطور؟ عمر العدم ما له ظهور، ترى هذا غرور، هذا غرور.